السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة الجديد. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، ترك تعليق محفز لنا. ديروا لنا اخوتي like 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 للفيديو فضلا وليس امرا، ديروا لنا اشتراك. عندكم مشكل ولا استفسار ولا اي حاجة خلونا في تعليق اسفل هذا الفيديو وسوف نرد عليكم ان شاء الله في اقرب وقت. okay، اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة وموضوع جديد. عنوان هذه الحلقة التعرف على شريحة موبيليس سما. سوف نقوم بشرح لكم شريحة موبيليس سما، سوف نقوم بشرح جميع العروض شريحة موبيليس سما، هكذا تعرف هذه الشريحة تناسبك ولا ما تناسبكش. okay، طبعا شريحة موبيليس سما فيها ثلاث عروض okay رئيسية: عروض سما تاك، عروض سما ميكس، عروض سما نت. عروض سما تاك هي عروض للمكالمات، للناس اللي تحب تهدر دير عرض من عروض سما تاك، الناس اللي تحب تهدر بزاف بزاف بزاف، والناس اللي تحب تهدر وتكونيكتي شغل تشمل بين المكالمات والانترنت، تختار عرض من عروض سما ميكس. اما الناس متخصصة في الانترنت ولا اللي تحب الانترنت ومدمنه على الانترنت بالبزاف تستهلك الانترنت، تدير عرض من عروض سما نت. طبعا راح نشرح هذا العروض المتواجدة في هذه الشريحة جميعا شرح تفصيليا وممل ان شاء الله. اصبروا معايا برك، الفيديو راح يكون طويل شوية بصح في اخر الفيديو راح تعرف هذه الشريحة تناسبك ولا ما تناسبكش، تعرف هذه الشريحة كويسة ولا مو كويسة، تعرف تشتريها ولا ما تشتريهاش. يلا ننتقل إلى شرح العروض شرح تفصيلي، هيا بنا. أهلا وسهلا بكم من جديد. سوف نقوم بشرح الآن العروض المتخصصة في المكالمات فقط. okay، طبعا العرض الأول يبدأ من 500 دينار جزائري اللي هي 50,000، يعطوا لك 200,000 مع tout réseau، ويعطوا لك المكالمات والرسائل مجانا مع موبيليس. مدة العرض 15 يوم. okay، العرض ال deuxième تاع 100,000، يعطوا لك 400,000 مع tout réseau ويعطوا لك المكالمات مع موبيليس والرسائل مجانا. مدة العرض 30 يوم. طبعا الانترنت ناقصة في هذه العروض لأنها عروض خاصة بالمكالمات. okay، أول خيار سما تاك راح تدخل هذا العروض المتخصصة بالمكالمات فقط. okay، قلنا ب100,000 يعطوك 400,000 مع tout réseau، يعطوا لك المكالمات والرسائل مجانا ويعطوا لك 2 جيجا. العرض صالح لمدة 30 يوم. العرض تاع 150,000 في عروض تاك، العرض يعطي لك 600,000 مع tout réseau ويعطي لك الهضرة مع موبيليس والرسائل مجانا ويعطي لك 3 جيجا انترنت. طبعا كما قلت لكم شغل يركزوا على المكالمات أكثر من الانترنت في هذه العروض. okay، طبعا العرض صالح لمدة 30 يوم تاع 150,000، كما قلت لكم 600,000 مع tout réseau، موبيليس والرسائل مجانا، 3 جيجا انترنت. والعرض تاع 200,000 يعطي لك 800,000 مع كل الشبكات ويعطي لك 4 جيجا انترنت وموبيليس المكالمات مجانا، الرسائل مجانا. عرض صالح لمدة 30 يوم. هذه هي العروض الخاصة بعروض سما تاك. okay، وهي عروض خاصة بالناس اللي تحب تهدر بزاف. كيفاش تكتيفي احد هذه العروض؟ ما عليك الا دخول الى لوحة المفاتيح الخاصة بك، ثم كتابة نجمة 600 dièse، ثم اختيار سما تاك العرض الاول، وتختار احد العروض التي شرحناها لك الان. الان ننتقل الى عروض سما ميكس، وهي العروض التي تشمل المكالمات والانترنت معا. الناس اللي تحب تهدر وتكونيكتي في نفس الوقت تستعمل الانترنت. هيا بنا. أهلا وسهلا من جديد مع سما ميكس. هذه العروض التي تشمل المكالمات والإنترنت معا. ابتداء من عرض 50 دينار جزائري تنطلق هذه العروض اللي هي 5000 فراك. 50 دينار جزائري 5000 فراك مع كل الشبكات، 500 ميجا انترنت، مكالمات مع موبيليس غير محدودة ورسائل غير محدودة. مدة هذا العرض 24 ساعة. سعر هذا العرض 5000 فراك. okay، يعطيك 500 ميجا، 5000 مع tout réseau، مكالمات مع موبيليس ورسائل مجانا لمدة 24 ساعة. okay، العرض الثاني هو تاع 10,000، يعطوا لك 20,000 مع كل الشبكات، 20,000 مع كل الشبكات، موبيليس مكالمات مجانا، رسائل مجانا، 1 جيجا انترنت. العرض صالح لمدة 24 ساعة ب10,000 فراك. okay، العرض تاع 50,000، 50,000 يعطي لك 5 جيجا انترنت، 100,000 مع tout réseau، وموبيليس مكالمات ورسائل مجانا. okay، العرض صالح لمدة 15 يوما ب50,000. okay، العرض تاع 100,000 يعطي لك مكالمات ورسائل مع موبيليس مجانا، 200,000 مع كل الشبكات، 15 جيجا انترنت زائد الفيسبوك مجانا. كي تخلص 15 جيجا يقعد يمشي لك الفيسبوك illimité. okay، العرض صالح لمدة 30 يوم. ب100,000. العرض الخامس تاع 150,000 يعطي لك 300,000 مع tout réseau، مكالمات ورسائل مع موبيليس مجانا، 30 جيجا انترنت، فيسبوك illimité. العرض صالح لمدة 30 يوم ب150,000. عرض تاع 200,000، ب400,000 tout réseau ومكالمات ورسائل مجانا مع موبيليس، 50 جيجا انترنت، فيسبوك illimité. OK، هذه هي عروض سماء ميكس، العروض زعما شغل متخصصة في المكالمات والانترنت، العروض اللي اغلب الشعب يستعملها، شغل عنده الهدرة وعنده الانترنت. OK، باش تكتيفي احد العروض التي شرحناها لك الان عزيزي المشاهد، ما عليك الدخول الى لوحة المفاتيح، نجمة 600 dièse، ثم اختيار سما ميكس، تظهر لك هذه العروض، تختار العرض الذي يناسبك. OK، دوكا راح ننتقلوا لسما نت، العروض المتخصصة في الانترنت فقط، لا تشمل المكالمات، شغل مركزين عفوا مركزين على الانترنت. الشغل سما نت الناس ولا الناس اللي تستهلك الانترنت بزاف، اللي تحب الانترنت بزاف، دوكا ليهم هذه العروض اللي راح نشرحوها دوكا، عروض متخصصة في الانترنت فقط، ما فيهاش المكالمات. OK، اهلا وسهلا بكم من جديد في سما نت. طبعا راح نشرح لكم عروض الانترنت في سما نت. هذا العروض طبعا المختصة في الانترنت فقط، كشغل كي تاكتيفي عرض كما هكذا ما عندكش المكالمات، عندك الانترنت، التركيز الكلي على الانترنت. اقل عرض ينطلق من 30 دينار جزائري اللي هي 3000، يعطولك 300 ميجا، 300 ميجا انترنت، يوتيوب، تجوجلي بها، تتفرج بها، دير بها واش بغيت، 300 ميجا. يعطولك فيسبوك illimité، واتساب illimité ب 3000 francs، مدة العرض 24 ساعة. ننتقل للعرض تاع 500 دينار جزائري اللي هي 50,000، 50,000 يعطولك 10,000 مع كل الشبكات فيها موبيليس، ما كاينش مكالمات مجانا مع موبيليس. هذه 10,000 تهدر مع موبيليس ب les unités، تهدر بها هذه 10,000، سواء تهدر بها مع الشبكات، ويعطولك 10 جيجا انترنت. العرض صالح لمدة 15 يوم، 10 جيجا انترنت و10,000 مع tout réseau فيها موبيليس ب50,000 لمدة 15 يوم. العرض الثالث اللي هو تاع 100,000 يعطوك 30 جيجا انترنت زائد فيسبوك illimité، كي تخلصك 30 جيجا يقعد يمشي لك الفيسبوك، ويعطولك 20,000 مع tout réseau، شغل 20,000 تهدرها حتى مع موبيليس، ما كاش الهضرة مع موبيليس مجانا. OK، مدة هذا العرض 30 يوم ب100,000. OK، العرض الرابع هو تاع 150,000، يعطولك 60 جيجا انترنت، فيسبوك illimité، 30,000 تهدرها مع الشبكات الكل فيها موبيليس، يعني ما كاش مكالمات مع موبيليس مجانا، ويعطوك 60 جيجا انترنت، فيسبوك illimité ب150,000، العرض صالح لمدة 30 يوم. العرض الرابع، الخامس عفوا، اللي هو عرض 200,000 في سما نت، يعطولك 90 جيجا انترنت، فيسبوك illimité، ويعطولك 40,000 تهدرها مع tout réseau فيها موبيليس. طبعا المكالمات مع موبيليس مجانا، ليست مجانا، تهدرها ب40,000 هذيك اللي يعطوها لك. OK، هذه هي العروض المتواجدة في شريحة موبيليس سما. OK، باش تكتيفي عرض من العروض هذه تاع الانترنت فقط، ما عليك الا كتابة نجمة 600 dièse carré، ثم اختيار سما نت، وتختار احد العروض التي شرحناها لك الان. هكذا يا أعزائي المشاهدين تم شرح لكم جميع عروض شريحة موبيليس سما ميكس بشرح تفصيلي وممل جدا. إذا كان لديكم أي سؤال ولا أي استفسار اتركوا لنا أسفل هذا الفيديو في تعليق، ديروا لنا like، اشتراك فضلا وليس أمرا، والسلام عليكم.